بابا غادي كيعوم. شفتي بابا انا كيفاش كيعوم؟ يا كيف شفتي شحال كيعوم زوين. الله، شوفوا شوفوا بابا عجبو. السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne. معكم سميه كالعاده. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، اموركم كلها طيبة. في هذا ال vlog هذا غنشارك معكم بحر اللي مشيت له اكثر من مرة واحده، عجبني بزاف وفكرني في البحور ديال المغرب. يا سلام! خليو لي الراي ديالكم. الا كنتو اول مرة في la chaîne، الى عجبكم la vidéo مرحبا بكم، شاركوا في la chaîne. الناس دائما كتفرجوا فيا، شكرا بزاف على التعاليق ديالكم والتشجيعات ديالكم، حتى ال shares اللي كديروا les vidéos اللي كنشارك معكم. كما كتشوفوا maman اللي هي مغربية ضروري خاصني نطيب قبل ما نمشي للبحر. وجدت الخبز بالقمح والحبوب وال cupcakes، ودرت حتى القهوة منسمه مغربية، وزدت عليها الاسبريسو باش تجي قاصحة. وجدت sandwiches ديال tuna sandwich، ودرت حتى شرموله ديال الدجاج والبصله والمطيشه. قبل ما نخرج كنوجد كلشي فوق الطبلة، كندير واحد ال liste وكنبقى نحسب شنو حطيت شنو باقي ما حطيتش، حتى حاجة ما خاصني نزقلها. راكم عارفين البحر تبارك الله كيبغي بزاف د الحوايج، و تبارك الله كيجيب الجوع. معايا بابا ومعايا خالتي والوليدات، خاصنا ضروري ناكلو ونشبعو ان شاء الله. كما كتشوفوا خرجنا الصباح بكري مشينا للبحر، بحر اللي واعر بزاف. نخلي لكم السمية ديالو في صندوق الوصف. فيه بزاف المرافق، كما كتشوفوا les restaurants، stores، coffee shops، فيه الايس كريم، فيه حتى ال seafood، بلاصة اللي زوينة بزاف. وحتى فيه كيلعبوا الوليدات، فيه كيلعبوا حتى الناس الكبار. الرملة كتشوفوا مذهبه وزوينه، البحر فيه الماج وبحر ما باردش بزاف، معناها في الاول كتحسي بها بارد، ولكن من بعد كيولي زوين. و l'ambiance ديال الصيف صراحة surtout حنا في هذه الولاية باردة بزاف. الا عندكم شي سؤال anything مرحبا بكم في الفيسبوك والانستغرام سميه USA، راه كنخليهم لكم دائما في صندوق الوصف. انستغرام وفيسبوك دغيا كنجاوب على الميساجات، ما كنكون راكم عارفين اونلاين، ولا ما جاوبتكمش في الوقت يسمحوا لي، راكم عارفين مشاغل الحياة. كما كتشوفوا كاين حتى هذا المرفق هذا فيه كيلعبوا الناس الكبار وحتى الوليدات. فرجه ممتعة ان شاء الله يعجبكم هذا ال vlog. كالعادة الا درتو share وخليتو تعليق درتو like لهاد la vidéo، اكيد غادي تعاونوا la chaîne ديالي وتشجعوني حتى انا نشارك معكم ان شاء الله فيديوهات مستقبلا. تهلاو في راسكم واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.